الا كنتي باغا تعلمي اللغة الانجليزية غير من الدار بلا ما تمشي حتى شي بلاصة وغير من التليفون، تهضري مع استاذه تواصل معاك انت مباشرة وتخدم معاك انت بالضبط مباشرة، تاخدي تمارين ودروس وديري جوج حصص في السيمانة، فراني كندير هاد الدروس هادو فقط 80 درهم في الشهر. 80 درهم في الشهر غتاخدي بها جوج حصص في السيمانة، وكل حصة فيها ساعة. كنديروا تمارين، كنديروا des dialogues، وكنديروا مستويات. الا كنتي المستوى ديالك مبتدئ كتدخلي مع قسم مبتدئ، الا كنتي المستوى ديالك déjà كتهضري بالانجليزية وكتعرفي الانجليزية ولكن باغا تطوريها، باغا توجدي الامتحانات ديال الباك، باغا كتدخلي مع ال groupe الثاني. كنخدموا مع كاع المستويات، كل مستوى كنديروا ليه توقيت خاص به، وكنديروا ليه كما قلت لكم جوج حصص في السيمانة، وكيكون التواصل ديالنا عبر تطبيق زوم. الحمد لله كنقولها بكل فخر، بزاف ديال البنات خدمت معاهم وكلهم الحمد لله غير من شهر واحد قدروا يطوروا بزاف من الانجليزية ديالهم. بزاف ديال البنات اللي كانوا ما كيعرفوا والو في l'anglais في شهر واحد ولاو قادرين انهم يهضروا ويقولوا جمل ويفهموك شنو كتقولي، وخداو بزاف ديال ال vocabulaire اللي كيخدموا به في حياتهم. اولا بزاف ديال البنات اللي كيولاو كيقدروا انهم يدوزوا امتحانات ديالهم باش ياخذوا الفيزا، باش يدوزوا امتحانات ديال اللغة، باش بزاف ديال الحوايج الحمد لله. لان الطريقة اللي كنستخدم ديال امريكا، يعني ما كنستخدمش صراحة، ما كنستخدمش النظام التعليم المغربي، كنستخدم نظام التعليم الامريكي، وكنتخصص في اللغة الانجليزية الامريكية، وكنخدم بالكتوبه ديال les Américains، وكنخدم بال système ديالهم. هادشي علاش كنلقى نتائج حسن مع التلاميذ ديالي. فإلا بغيتي تقراي اللغة الانجليزية من الدار، تاخدي جوج حصص في السيمانة، كل حصة فيها ساعة والثمن فقط 80 درهم في الشهر، تواصلي معنا من هاد النمرة هادي، حيتاش الدروس غادي يبداو من شهر 6. من الاحسن تواصلي معنا قبل، حيتاش بزاف ديال البنات كيجيو من مورا ما كنبداو، فكيلقاونا فتناهم بحصة ولا فتناهم بجوج، وحنا راه حصة وحده كنديروا فيها 4 حتى 5 الدروس. يعني انا ماشي عندي انني نبقى نتعطل كذا، لا، انا في حصة وحده كندير درس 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 vocabulaire، تمارين، تصحيح، عراضه ديال ال dialogue، فهم المصطلحات، اسئلة اجوبه، صافي. ثاني الحصة الاخرى فيها نفس الشيء، فهمتوني؟ يعني حصة كتكون عندنا مشارجيه ديال بصح. donc من الاحسن انكم تقيدوا من البداية، ما تخليوش البنات، بزاف البنات كيكونوا باغيين يتقيدوا كيبقاو كيفكروا بزاف كيفوت الحال. donc الا كنتي متاكدة من راسك باغا تقيدي، بداي من الاول لمصلحتك، بغيتي تستافدي تقيدي من دابا باش تبداي معنا من شهر 6 من البداية. حيت اللي طرا لي مع اقسام من قبل، من يلا اول مرة لونسيت لكم هادشي في يوتيوب، بزاف الناس بغاو ولكن جاو حتى لقاوني بديت، فرقاوني فتناهم. اقول لي استاذ يلا درتو حصة ولا جوج ودرتو هادشي كامل، كنقول لها راه حنا ما كنضيعوش الوقت بزاف. donc اللي بغى يتواصل معايا في هاد النمرة في واتساب، ما حد التسجيل يلاه تحل وباقي البلايص، حيتاش البلايص غيكونوا محدودين. انا ما يمكنش ليا يعني ندير ديك 15 واحد هكا الفوق، ما يمكنش ليا، يعني كيكون واحد العدد محدود، 8 10 هكا، محدود جدا العدد. okay، so اللي بغات تقيد صيفط في هاد النمرة هادي. ويا هادشي اللي كان في الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم.